عندما قال لهم الحسين: اتخذوا هذا الليل جملا. وقف والشيب دخن حدر العمامة وطوى مصلايته وتناوش سهامه، وقاموا قومة المستعجل تخليه يكض بجفوف اللي يقومون قدامه. هذا الثابت وقف والشيب دخن حدر العمامة وطوى مصلايته وتناوش سهامه، وقاموا قومة المستعجل تخليه يكض بجفوف اللي يقومون قدامه. هذا الثابت يعجبك فلا ينزاح، لو تتحرك من مكان هالشامه. ومن قالهم هذا الثابت يعجبك فلا ينزاح، لو تتحرك من مكان هالشامه. ومن قالهم حسين اتخذوا هذا الليل، شوف ايش سووا بليلتها خدامه. قاموا فرد قومه شلون زرع البيت، اللي يثقل حمل راسه يطيح قدامه. ومن قالهم حسين اتخذوا هذا الليل، شوف ايش سووا بليلتها خدامه. قاموا فرد قومه شلون زرع البيت، اللي يثقل حمل راسه يصير قدامه. حرب والخيل كانت بالتراب تضيع، الما توقف بوجهه تدوسك قدامه. حرب والخيل كانت بالتراب تضيع، ما توقف بوجهه تدوسك قدامه. زلم ما قصروا بيضوا وجه حسين، القائد ينعرف قائد من اسلامه. زلم ما قصروا بيضوا وجه حسين، القائد ينعرف قائد من اسلامه. زلم ممشاهم يفهمك غرور القاع، مثل ما تمشي فوق المايل بلامه. خلي يطيح كل شي ولا عمود البيت، زلم ما قصروا بيضوا وجه حسين، القائد ينعرف قائد من اسلامه. زلم ممشاهم يفهمك غرور القاع، مثل ما تمشي فوق المايل بلامه. خلي يطيح كل شي ولا عمود البيت، اكتل البدوي بس لا تهدم خيامه. خلي يطيح كل شي ولا عمود البيت، اكتل البدوي بس لا تهدم خيامه. واحدهم جثل قاعد وما ينلاح، اذا قام النخل يوصل للحزامه. هيك بنادم الطبر على راس، واحدهم جثل قاعد وما ينلاح، اذا قام النخل يوصل للحزامه. هيك بنادم الطبر على راسه، شلون وين تلوحه حتى الطبره بالهامه. واحدهم جثل قاعد وما ينلاح، اذا قام النخل يوصل للحزامه. هيك بنادم الطبرة على راسه، شلون وين تلوحه حتى الطبرة بالهامه. الما شردوا ونسوا رجليهم من الخوف، بنادم من يخاف يموت قدامه. الما شردوا ونسوا رجليهم من الخوف، بنادم من يخاف يموت قدامه. الحرام البايق يعرفون شخص الناس، توقع رقبته وما يوقع الثامه. الحرام البايق يعرفون شكل الناس، توقع رقبته وما يوقع الثامه. بس اصحابك ما قصروا يا حسين، وقفوا للسيوف رقاب محتامه. وطاحوا وصله وصله وظلوا يلمعون، مثل ما تنكسر حدر الشمس جامه. يا حبيبي ورسالة. وطاحوا وصله وصله وظلوا يلمعون، مثل ما تنكسر حدر الشمس جامه. يا حبيبي فدوا عليك. ورسالة كلك الدعم.